السلام عليكم ورحمة الله. دائما في إطار مراجعة دروس مادة الفرنسية المستوى السادس ابتدائي، غنشوفو اليوم واحد الدرس ديال الأورتوغراف اللي هو لو بلوريال دي نون أون أو أو يو إي أون أو أو يو. داكوغ، يعني الجمع ديال لي نون اللي كينتهيو ب أو يو أو ب أو يو. بطبيعة الحال هادوما سو سون دي نون اللي غادي يكونو ماسكولان. داكوغ، هذا مجموعة ديال لي فراز غنقراوهم. La phrase A: les golfeurs envoient les balles dans les trous. La phrase B: le footballeur est tombé sur les genoux. La phrase C: Hakim utilise des stylos bleus pour son devoir. La phrase D: les élèves doivent mettre leurs cheveux sous un bonnet pour aller à la piscine. نحاولوا نجاوبوا على هذه المجموعة الأسئلة. السؤال الأول: lis les mots en couleur à haute voix. Quels sons se répètent dans les phrases A et B? إذن le mot en couleur في la phrase A trou, ou le mot en couleur في la phrase B genou. كنلاحظوا بأن ملي كنقولوا trou وكنقولوا genou كيتكرر le son ou. D'accord? Le son ou. D'accord? Quels sons se répètent dans les phrases C et D? عندنا bleu وعندنا cheveux. نعاود bleu cheveux. كنلاحظوا بأن لا ميم شوز، عندنا واحد لو سون مشترك ما بين هاد جوج ديال الكلمات اللي هو لو سون او. داكوغ، bleu cheveux. داكوغ، إذن او بجوج بيهم فيهم لو سون او. داكوغ، نشوفو السؤال الثاني. Ces mots sont-ils au singulier ou au pluriel? كنشوفو trou كتنتهي بأس، جونو عندها إكس، بلو عاود كتنتهي بأس، وشوفو كتنتهي بإكس. بطبيعة الحال إذن هاد لي كاتخ مو ils sont au pluriel. داكوغ، هادي من جهة وراها واضحة. كنشوفو مثلا تخو قبل منا كاين لارتيكل اللي هو لي، وجونو قبل منا لي، وبلو قبل منا ستيلو اللي عندها اس و دي، وشوفو داكوغ قبل منا لوغ افيك اس. اذن داكوغ، بعدة وسائل كنقدروا باش نجاوبوا على هذا السؤال ببساطة بأن هاد لي مو سون او بلوريال، راهم في الجمع. السؤال الثالث: Est-ce que leurs terminaisons s'écrivent de la même façon? طبيعة الحال راه نورمالمون السؤال الثالث مرتبط بالأول، يعني غنقارنوا الكلمة الأولى مع الثانية والثالثة مع الرابعة. يعني كنشوفوا بأن بحال دابا مثلا عندنا ترو كتسالي ب أو يو اس، أو يو اس، وجونو كتنتهي ب أو يو إكس. إذن لا تيرمينيزون ديال هاد جوج ديال الكلمات اللي هما فيهم لو ميم سون اللي هو او، ماشي راه مختلف. داكوغ، ماشي نفسه. بمعنى شنو؟ بمعنى الأولى فيها أو يو اس والثانية فيها أو يو إكس، وبجوج بيهم في المفرد يعني في السنجوليي كنقولوا ان ترو كتنتهي ب أو يو و ان جونو اللي كتنتهي ب أو يو. ولكن ملي دوزنا للجمع ديالهم، وحدة درنا لها ألا فان اس وواحدة إكس. بطبيعة الحال خصنا نحفظوهم بهذا الشكل هذا، يعني دائما في الدماغ ديالنا. وهذا هو نورمالمون الهدف ديال الدروس ديال لورتوغراف. راه ملي كنقراو القواعد راه دائما كنحاولوا نعقلوا على ديك الكلمة كيفاش كتكتب، لأن مازال غادي نجبروها في دي تكست أو في دي زيكزارسيس.
إذا نكرر بأن ترو كتسالي بأس وجونو لا كتنتهي بإكس. إذا ما عندهمش لا ميم تيرمينيزون. كندوزو من بلو وشوفو نفس الشيء. بلو عندها او يو وشوفو عندها او يو، يعني بجوج بهم كينتهيو بلو ميم سون وعندهم لا ميم تيرمينيزون في السينغولير. ملي كنشوفو في البلوريال كنلقاو وحده عندها الا فان اس ووحده عاود كتنتهي باكس. اذا نفس المساله اللي هضرنا عليها ما بين ترو وجونو كتنطبق ما بين بلو وشوفو. اذا بلو البلوريال ديالها كينتهي دائما باس، وشوفو البلوريال ديالها دائما كينتهي باكس، وخصنا نحفظوهم ونعقلوا عليهم بهذا الشكل هذا. اذا بلو وشوفو نون با لا ميم تيرمينيزون. ندوزو نشوفو القاعده ديال الدرس. اذا les mots terminés par ou au singulier forment leur pluriel en ou avec s. هذه القاعده العامه، يعني الأغلبية ديال الأسماء اللي كينتهيو ب أو إو في المفرد في السينغولير، ملي كندوزو نكونو البلوريال ديالهم يعني الجمع كنعملو لهم في الاخر اس. ولكن كاين واحد القاعدة اللي هي بطبيعة الحال يعني استثناء للقاعدة العامة اللي هي هاد المجموعة ديال الكلمات اللي هي 7. داكوغ 1 2 3 4 5 6 7 بالضبط. بيجو شو كايو جونو هيبو جوجو بو كي فون لور بلوريال اون او يو اكس. اذا حنا باش تكون الامور مبسطه، ملي كيكون عندك في شي تمرين او النهار ديال الامتحان واحد لو نون كتشوف بانه في السينغولير كينتهي ب او اي، باش تسهل على راسك، لانه حنا ماشي غادي نطالبوكم بانه تحفظوا البلوريال ديال الكلمات كامله، لا، اللي خصكم تحفظوه هو اللي بلو نوار هنا اللي بالكحل. داكوغ هاد السبعه ديال الكلمات وكتلاحظوا بانهم راهم مرتبين باغ اوردر الفابيتيك، يعني بي موراها سي موراها سي موراها جو جي موراها اش الى اخره. بطبيعه الحال نتوما ماشي مضطرين باش تحفظوهم دون لوردر الفابيتيك. داكوغ المهم هو تحفظوهم بسبعه بهم وتعقلوا بانه بيجو وشو كايو جونو يبو جوجو وبو البلوريال ديالهم كنعملوا في الاخر اكس، كنزيدوا اكس. هذه هي اللي مهمه. واي كلمه اخرى جاتك في شي تمرين ولا في شي امتحان كتنتهي ب او يو وما كايناش ما بين هاد السبعه هادوما اللي قلت دابا عاد غتعملوا لها مباشره في الاخر اس، بحال ما فهمتي، يعني بحال مثلا كو او لا فو الى اخره، ما عندناش في هاد المجموعه هادو. اذا لي كو كتكتب اس الفا، لي فو كتكتب اس الفا الى اخره. داكوغ ندوز النقطه الثانيه من القاعده. لي مو تيرميني باغ او يعني او يو au singulier forment leur pluriel en e avec x. نفس الشيء، هذه القاعدة العامة. الأغلبية داكوغ لا بليبار ديال لي نون اللي كينتهيو ب او يو في المفرد طبعا في السينغولير اللي كندوزو البلوريال ديالهم كنزيدو اكس. كاين استثناء ديال 3 ديال الكلمات ها هما بلو بنو ليو. ليو بطبيعة الحال البلوريال ديالها بعض المرات كيكون عنده اس وبعض المرات كيكون عنده اكس. كيفاش؟ ليو اذا كان المعنى ديالها في الجمله هو بواسون داكوغ يعني سمكه، بطبيعه الحال غادي تعمل لها في الاخر اس. اذا كان ليو في المعنى ديالها في الجمله هو المكان، كنقولوا له ليو داكوغ واحد المكان معين داكوغ، هذاك الكلمه في ديك الساعه هذيك خصك تعمل لها في الاخر اكس. داكوغ اذا كان عندك بلو ولا بنو ولا ليو اللي المعنى ديالو بواسون داكوغ، البلوريال ديالهم كنزيدو اس مباشره. اذا نفس الهضره كنكرر بانه كيفاش غادي نحفظو، غنحفظو كالاتي. غنحفظو بلو وبنو والليو اللي كتكون كتعني بواسون، هادو بثلاثه بهم بلوريال ديالهم مباشره كنزيدو له اس على فا بدون تفكير. واذا جاتك شي كلمه اخرى فحال فو او لا جو الى اخره كتعمل لا اكس. داكوغ بطبيعه الحال اذا كنتي اول مره كتشوف هذا الفيديو هذا
ضغط على زر إعجاب بطبيعة الحال باش يوصلك كل جديد بتفعيلك للجرس، وبطبيعة الحال ما تنساش باش تشترك في القناة. راه كنديرو تقريبا كل يوم درس. داكوغ. و إلى الدرس المقبل إن شاء الله.